تعالوا نعمل ريكاب على الالكين الجنرال فورمولا هي CnH2n، طبعا هنلاقيها ناقصه 2 عن الالكان. بين السي والسي دبل بوند، واحده سيجما والثانيه باي، عشان كده هم ان ساتوريتد، وبنقول عليهم كمان انهم مور اكتيف ذان الكان، اكتر في الاكتيفيتي من الالكان. الالكينز عندها اكتيفيتي اعلى. ديتكتد بطريقتين، الكي ام ان او 4 اللي لونه فايلوت وبيتحول لكالرلس، والبرومين اللي لونه ريد اورنج واللي برضه هيتحول لكالرلس. باكد عليك ان البرومين ووتر هو عباره عن BR2 مع CCl4، ده اسمه البرومين ووتر، وهو مش حاله ليكويد، لكن دور CCl4 هنا سولفنت. كمان مره دور CCl4 هنا سولفنت، انا قلت اهو. طيب الكيس بتاعته انه الفيزيكال ستيت بتاعته من اول C2 لحد C4 هم جازز، اللي هم ايث وبروب وبيوت. لو سألك عن عدد الكومباوندز هتقول له هم 4. ثانية واحدة مستر، C2 C3 C4، كمان مرة C2 C3 C4 C2 C3 C4، دول كده يا مستر 3. لا يا حبيبي، البيوت عنده ايزومر. البيوت عنده ايه؟ ايزومر. يبقى هم كام كومباوند؟ يبقى هم 4 كومباوندز. كام كومباوند او كام فيرست ممبرز او كام فيرست كومباوند موجودين في الالكين هم جازس؟ هم 4 كومباوندز مش 3. ده برضو واحد من من الافكار المشهوره. هم 4 مش 3. من C5 ل C15 ليكويد بالايزومرز بتاعتهم مور ذان 15 يبقوا سوليد. مور ذان 15 يبقوا ايه؟ يبقوا سوليد. ده برضو من الكيسز اللي بنقولها. ناخد بالنا تاني، دور CCl4 سولفنت هنكتبها. طب عندنا ايه؟ each 1 double bond in mole of molecules needs قد ايه؟ 1 mole of diatomic molecules. 1 mole of diatomic molecules. ليه؟ to be saturated. كل مول منه هيحتاج، لكل واحدة دبل بوند هنحتاج مول من الداياتوميك جاز. كمان مرة، لكل 1 دبل بوند هنحتاج 1 مول من الموليكيولز. 1 مول من الايه؟ من الموليكيولز. طبعا هنحتاج، او ممكن نخليها 2 moles of atoms. البوند الواحده بتتكسر 2، بوند يمين وبوند ايه؟ وبوند شمال. كمان مره، البوند الواحده بتتكسر 2، بوند يمين وبوند شمال. ادي واحده. طيب نيجي بعد كده، قلنا ايه كمان؟ قلنا ان عيله ان خلاص كده لما تيجي تحتاج او تقدر تنتج. ثانيه واحده الاول، the total number of sigma bond. the total number of sigma bonds في الموليكيولز هيبقى ايكوال كام؟ هيبقى ايكوال ل 3n minus 1. the total number of sigma bonds. طب استنى بس ما تروحش مني بعيد. ما تروحش مني بعيد. ايه كمان يا سيدي نقدر نقوله؟ نقدر نقول لك ان ايه؟ each mole of alkenes خلاص كده requires كام مول of oxygen عشان تحرقه؟ هيحتاج كام؟ هيحتاج 3n plus 1 over 2. كمان مرة 3n plus 1 over 2. خلاص 3n plus 1 over ايه؟ over 2 عشان اقدر اعمل ايه؟ لا استنى سوري، ده الالكان. ده الالكان. سوري ده الالكان. عفوا يا جماعة، جت من عندي انا دي. ده لو انا بعملها الكان. لو انا هعملها الكين هتبقى 3n over 2. معلش، لان ناقصها واحده، هتبقى 3n over 2. 3n over ايه؟ over 2 من الO2. كمان مره 3n over 2 من الO2، knowing that n هو النمبر اوف كربون اتومز. n هو الكربون ايه؟ n هو عدد الكربون اتومز. كمان مره n هو عدد الكربون اتومز. طيب العيله دي بقى unsaturated، غير مشبعه. نوت
they can react by addition تلاقي by substitution تلاقي. لو عايز polymerization عندنا تلاقي. طيب انواع الاديشن، لو هيدروجين يبقى هيدروجينيشن، لو هالوجين يبقى هالوجينيشن. كمان مرة، لو هيدروجين يبقى هيدروجينيشن، لو هالوجين يبقى هالوجينيشن. خلاص كده. لو KMNO4 او H2O2 يتقال له اوكسيديشن. ها عايز ايش تاني؟ طب لو ميه، لو ووتر يتقال لها هايدريشن. السبستيتيوشن بقى عندنا ليها حالتين. عندنا حالة إذا كان سيمتريك. يعني إيه سيمتريك؟ يعني الدبل بوند بين الكربون والكربون عدد الهيدروجين اللي هنا قد عدد الهيدروجين اللي هنا. لو دول 2 يبقوا دول 2، لو دول 1 يبقى دول 1. أو أسيمتريك، ودي حالة هنلاحظها زي الشكل ده كده. لو قلنا عندنا CH2 دبل بوند CH سنجل CH3، هنلاحظ ان الكربون والكربون المشتركين في الدبل بوند عدد الهيدروجين اللي عندهم مش غنية، مش قد بعض، سوري. فبنقول ان فيهم واحدة غنية والتانية فقيرة، واحدة غنية والتانية ايه؟ فقيرة. الالكينز هتعلمنا كمان ان البوليمرايزيشن اللي هو addition of a large number of small molecules، تجميع عدد كبير من السمول موليكيولز. كمان مرة تجميع عدد كبير من السمول موليكيولز. اقدر اعمله باي اديشن بان انا اكسر الدبل بوند واخلي بوند يمين وبوند ايه؟ شمال. ما تنساش تخلي الدبل بوند هي الاساس وتبني عليه، الدبل بوند هي الاساس وتبني عليه. وفي برضو باي كوندنسيشن، بس الكوندنسيشن بالنسبه لنا هتبقى ديليد، هنأجلها شويه لما ندخل في في الالكهولز والهيدروكربونز. يعني الكوندنسيشن دي بقى بيحصل فيها اللوس، بيحصل فيها خساره. يبقى زي كان رياكت باي كل دول. كمان مره زي كان رياكت باي كل دول. ما تنساش ان كل دبل بوند عند الجماعه دول، كمان مره كل دبل بوند عند الجماعه دول بتحتاج 1 مول من اي داياتوميك موليكيول علشان تعمل لي رياكشن. عشان تعمل لي ايه؟ رياكشن. خلاص تمام. تعالوا نشوف اكزامبلز الالكين اشتغلت ازاي، يعني ازاي الرياكشنز بتاعت الالكين حصلت. ازاي نحضر ايثين؟ ناخد بالنا ان النوع اللي هنكتبه دلوقتي من الرياكشنز ده heat depending reactions. كمان مرة heat depending ايه؟ reactions، تفاعلات معتمدة على الهيت. يعني التمبريتشر هنا مؤثرة يا جماعة، من فضلكم التمبريتشر هنا مؤثرة. هنبدأ بإيثايل الكحول C2H5OH اللي هو ايثانول، ونحط له H2SO4 اللي هو عبارة عن HOSO3H، ويكون concentrated. ركز بقى في البوينت اللي هتحصل دلوقتي دي. هعمل لك زومين وخد بالك من اللي هيحصل ده. اللي هيحصل ان الرياكشن ده هيبدأ عند 80 ديجري. ال H وال OH هيخرجوا بره H2O ويدونا C2H5OSO3H المعروفة بإيثايل هيدروجين سلفيت. المعروفة بإيثايل هيدروجين ايه؟ سلفيت. طيب لو انا كملت في الرياكشن ده وكملت هيت لحد 180 لحد 180 الايثايل هيدروجين سلفيت دي، خد بالك من اللي هيحصل هنا. الايثايل هيدروجين سلفيت هيخرج منها ال HOSO3 ومعاها حته من ال H.
يعني هيخرج بره تاني السلفوريك اسيد اللي هو كان لسه داخل من شويه، اللي هو ال H2SO4 اللي دخل هنا. H2SO4 هيخرج دلوقتي H2SO4 ويحول لي الكين C2H4. يبقى انا حولت الايثانول اللي هو الكحول اللي هو عباره عن الكايل مع OH لا الكين unsaturated. لا الكين ايه؟ unsaturated. استنى، انا مش عامل زوم ان عشان اعمل كده. بص بقى يا معلم، لو انا خدت نفس الرياكشن ده C2H4 plus H2SO4 C2H4 plus H2SO4 وعملت لهم هيتنج، لو جبت دول تاني وعملت لهم هيتنج عند 80 ديجري هيطلع لي تاني ايثايل هيدروجين سلفيت. طيب لو الايثايل هيدروجين سلفيت ده عنده 110 هيتفك تاني ويطلع لي الالكول. يبقى الرياكشن ده معتمد على الهيت. الهيت بتوديه وتجيبه زي ما بيقولوا. رياكشن شغال في الاتجاهين considered as a reversible reaction لولا وجود السلفوريك اسيد. كمان مره considered as a reversible ايه reaction لولا وجود السلفوريك اسيد. يبقى هتلاحظ ان عند ال 80 الناحيتين، بص ال 80 سواء جاي من هنا او جاي من هنا بيتكون ايثايل هيدروجين سلفيت. عند ال 80 سواء جاي من هنا او جاي من هنا بيكون الايثايل هيدروجين سلفيت. الفرق بقى انك لو جاي من 180 تطرد بره سلفوريك اسيد. 110 ها بص 180 تطلع لك الالكين. 180 تطلع لك الايه الالكين. طب 110 تطلع لك الالكول اللي هو الكحول يعني. يبقى 80 تسخن لك وتكون لك دبل بوند. ماشي، دي الحته اللي عايزه مذاكره وكنترول منك في اللقطه دي. نيجي بعد كده للرياكشنز بتاعت الالكين. هنبدا بالاكسيديشن لانها اشهر رياكشنز وعلى ديفرنت ليفلز. يعني انت هنا الاكسيديشن يعني فرح كبير قوي. عندك اوكسيديشن عباره عن كومباشن. عندك اوكسيديشن عباره عن كومباشن، وعندك اوكسيديشن بباير رياكشن. وانواع رياكشنز العلماء دي لازم تبقى عينك في وسط راسك. ودي بتطلع زي ما انت شايف، خد بالك من اللقطه دي واخد بالك انت، دي بتطلع زي ما انت شايف داي هيدريك الكحول، يعني كحول من ابو 2 او اتش. كحول من ابو 2 او اتش. ونفس الرياكشن ده used for detection للكشف عن وجود دبل بوند او unsaturated compound. used for detection of double bond او unsaturated compounds. انا كل ده بتكلم عن الاكسجين، يعني انا كده بتكلم عن اوكسيديشن سوري، خد بالك انت. يبقى انا عندي اوكسيديشن يعمل له كومباشن، وعندي اوكسيديشن يركب له الكحول. عندي اوكسيديشن يركب له ايه؟ الكحول. خد بالك من اللقطه دي. بص دي يا سيدي، C2H4 كومباشن يعني نديله O2 باي هيت هيطلع CO2 بلس H2O بلس هيت. كمان مرة CO2 بلس H2O بلس ايه؟ بلس هيت. تمام، نعمل بالانس. السي دخلت 2 خرجت 1 رحنا عملنا تايم 2. الاتش دخلت 4 خرجت 2 رحنا عملنا تايم 2. ظبطنا السي والاتش فاضل الاو. 2 تايم 2 بكام؟ 4. وكمان كام؟ 2. 2 و4 يبقوا كام؟ يبقوا 6. يبقى نعمل هنا 3O2. ادي الكومباشن بتاع الايثاين. طب باير رياكشن. باير رياكشن can be performed by 2 steps by 2 methods. C2H4 plus H2O plus O، يعني هستخدم oxidizing agent.
ركز معايا بقى في كونديشنز الاوكسيدايزنج ايجنت. انا ممكن استخدم اوكسيدايزنج ايجنت H2O2 المعروف باسم هيدروجين بيروكسيد. ده اوكسيدايزنج ايجنت، هو ده اللي هيدي الO2. وكان يوز KMnO4 شرط انها تكون in alkaline medium مش acidic medium. كمان مرة alkaline ايه؟ medium مش acidic medium. كمان مرة alkaline medium مش acidic medium. نقدر نستخدم دي. هتطلع ايه بقى يا سيدي؟ ادي C2H4 H2O و O يعني 2 OH فتبقى OH all by 2. مين ده؟ ده ايثيلين جلايكول من عيلة الجلايكولز. الايثيلين ايه؟ جلايكول. الايثيلين جلايكول ماله؟ داي هيدريك الكحول. يعني كحول من ابو 2 OH ده ما يوزد از ايه؟ انتي فريز سبستانس، ماده مانعه للتجمد. الماده المانعه للتجمد دي اللي هي بنقول عليها ميه خضراء بتتحط في رادياتير العربيه، بتعمل حاجتين. اول حاجه بتعمل ديبريشن يعني ديكريز للبويلينج بوينت، خلاص كده. وبتعمل ايه؟ بص، بتقلل البويلينج بوينت، لا سوري، هنعمل ديبريشن للفريزنج بوينت، بتقلل الفريزنج بوينت. وبتعمل elevation اللي هي زياده للبويلينج بوينت، يعني تخليها تحتاج more than 100 degree عشان يحصل لها بويلينج، وليس than 0 degree عشان يحصل لها فريزنج، بعكس الميه العاديه. يبقى الايثيلين جلايكول بيعمل كده. طب الايثيلين جلايكول هيعمل الكلام ده ازاي؟ انا هقول لك، بس هي معلومه في درس الالكول. by formation of hydrogen bond with water. هو بيكون هيدروجين بوند مع الووتر فيمنعها انها تعمل فريزنج لنفسها. الفريز التجمد ان الووتر كريستال، الووتر موليكيولز تمسك في بعضها فتعمل كريستاليزيشن فتكون كده. الايثيلين جلايكول يخش يكون هو هيدروجين بوند معاه، يكون هو ايه؟ هيدروجين بوند معاه. طب ولما يكون هو هيدروجين بوند معانا كده استفدت ايه؟ يمنعها انها تكون هيدروجين بوند مع نفسها. طب ولما يمنعها انها تكون هيدروجين بوند مع نفسها يا سيدي بقت واضحه ايه؟ مش هيخليها تعمل شكل الكريستال بتاعت الميه. خليك حلو كده امال. طيب تعالوا نتكلم عن الاديشن رياكشنز، تفاعلات الاضافه. لما اجي اضيف، نمسك الاديشن رياكشنز للالكين. ركز بقى معايا علشان ما تتوهش مني، ركز معايا الله يبارك لك. صاحبنا اللي فوق ده اللي هو باي رياكشن ينفع يتقال عليه اديشن وينفع يتقال عليه اوكسيديشن. خد بالك من دي عشان عليها تشوز. خد بالك انه هيقاد ووتر وهيعمل اوكسيديشن، بيعمل الاثنين. ينفع يتقال عليه اديشن وينفع يتقال عليه ايه؟ اوكسيديشن. خد لي بالك انت كمان مره، ينفع يتقال عليه اديشن وينفع يتقال عليه اوكسيديشن. طيب اعمل لي اديشن يا سيدي. حاضر. بص يا سيدي، الاول اعمل لك اديشن اوف ووتر اللي هو الرياكشن اللي احنا كاتبينه الناحيه الثانيه، واللي هيبقى اسمه هايدريشن. ازاي اقاد ووتر؟ سهله، C2H4. طب ما انا عامل اهو يا مستر اد ووتر فوق اهي يا مستر. لا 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 لا، كده لازم اقول لك بقى حاجه. انا كنت مخبي عليك، ما كنتش عايز اصدمك. ده اسمه داي هيدريك الكحول، يعني كحول من ابو 2 هيدروكسيل جروب. عايزك تعمل لي من الالكين مونو هيدريك الكحول. عايزك تعمل لي ايه؟ مونو هيدريك الكحول. عايزك تكون لي منه 1 OH. طيب حاضر. يعني انت عايز تزود ووتر. ايوه طبعا احنا لو زودنا ووتر فاحنا هنحط سلفوريك اسيد اللي هو H2SO4 هوت وكونسنتريتد. خد بالك من اللقطه دي، هوت وايه؟ وكونسنتريتد. عندي كام؟ اخش على طول بال110. انا هزود ميه ولا اسحب ميه؟ لا،
انا هزود ميه، يبقى عند 110 هتكون ايثايل هيدروجين سلفيت، والايثايل هيدروجين سلفيت تكون كده على 2 ستيبس، فيطلع لي C2H5OH اللي هو ايثانول او ايثايل الكحول. مهم قوي. او بص الدعبكه كلها هنا، القلق كله عند الجماعه دول، القلق كله هنا انك تاد ووتر وتكون دايهيدريك الكحول بطريقه باير، تاد ووتر وتكون مونوهيدريك، ده الرياكشن بتاع الهيدريشن العادي واللي معتمد على السلفوريك اسيد والتمبريتشر. طيب اديشن سهل، اديشن اوف هيدروجين، لذيذه دي، يتقال عليه هيدروجينيشن. ما تتحرقش بقى. بص وعايز اقول لك وبيتقال عليه ساتوريشن، وده اللي بيحول الاويل لفات. الهيدروجينيشن رياكشن ده اللي بنستخدمه عشان نحول الزيت لسمنه، اللي هي زيوت نباتيه مهدرجه، هيدروجينيتد مهدرجه، هي دي هيدروجينيتد دي يعني مهدرجه. حلو حلو. C2H4 plus H2 الكونديشنز divided نيكل مع هيت، كمان مرة divided نيكل مع هيت. فتبقى عاملة ازاي؟ C2H6، فالإيثين يبقى إيثان، والبروبين يبقى بروبان، والبيوتين يبقى بيوتان، والالكين يبقى الكان، شغاله يعني، فالالكين بقى الكان. بعدد الدبل بوند اقدر اعرف كده. بص بقى حته بعدد الدبل بوند، انا عايزك تبقى متفتح شويه كده معايا، الله يبارك لك. انا دلوقتي الجنرال فورمولا اللي انا بشتغل عليها اللي هي CnH2n دي في حاله اذا كان الموليكيول عنده دبل بوند واحده، وانا مطالب بالتسميه لما يكون عنده دبل بوند واحده، وانا كل حلي لما يكون عنده دبل بوند واحده. طمنتك؟ طيب ما تنساش ان التمبريتشر هنا من 150 ل 300 لما يكون عنده دبل بوند واحد. ساعات بقى هو بيجيب لك موليكيول انون، يقول لك الموليكيول ده مجهول. انا الموليكيول ده مجهول يعني ايه؟ اعمل حاجه لقيتوه في الشارع، يقول لك انا مش عارفه وعايزك تستنتج لي وعنده كام دبل بوند. فاحنا هنشوف النوع ده من الاسئله واحنا بنحل مع بعض في الابلكيشنز دلوقتي. خلاص طيب لو حطينا BR2 في الحالة دي يبقى اسمه هالوجينيشن، ما هو ده هالوجين. هالوجينيشن اوف الكين C2H4 برضو بعدد الدبل بوند احط له BR2. لازم السولفنت اللي هو CCl4، لازم CCl4 سولفنت عشان يشتغل هنا، هيطلع C2H4 BR2. هنا هوب وستوب، هنا هوب وستوب. لازم نعمل، بص ده اسمه داي برومو ايثان. ايوه انا واعي للي بقوله. يبقى الايثين اتحول لداي برومو ايثان. هنا بقى اللقطه انه هنا انت لازم تقول انها 1 و2 داي برومو. عشان كده لما تيجي تذاكر ده هتذاكره بالاستراكشرال فورمولا اللي هي ازاي؟ سي دبل بوند سي، واخد بالك انت؟ ادي اتش وادي اتش وادي اتش وادي اتش. لما تقول بلس BR2 بتتحل ازاي؟ اللي هي BR مع BR في وجود CCl4. انا بفسر نفس الرياكشن اللي فوق لكن بالرسم. هنكسر الباي بوند. ركز بقى لانه هيجيب لك في التشويسز 1 دايبرومو ولا 2 دايبرومو، فانا اختارها بناء على ايه؟ بناء على كده سي سنجل سي، ادي اتش وادي اتش، ادي اتش وادي اتش. الباي بوند اللي هنا اتكسرت بوند يمين وبوند ايه شمال، واحده خدت BR والتانيه خدت BR، فتكون ايه؟ 1 و2 دايبرومو. اول حاجه 1 و2 داي برومو، خدت بالك من دي؟ طيب بص بقى اللقطه الثانيه، كان في هنا دبل بوند، لما كسرتها بقت سنجل بوند،
فتحولت من إين لإيه؟ لإيثان. فتحولت من إين لإيه؟ لآن. لحد كده تمام؟ أهم دول يا عم السالكين. دي رياكشنز السالكة. والله ده في رياكشنز مش سالكة. هنكمل في الاديشنز. برضو اديشن، المرة دي هنعمل اديشن لأسيمتريك لغير متماثل. وركز معايا بالله عليك. دلوقتي انا عندي BR2 ده اسمه سيمتريك رياجنت. سيمتريك ايه؟ رياجنت. الBR2 هنا الBR2 هنا سيمتريك رياجنت متماثل، يعني هو عبارة عن BR وBR فيمينه زي شماله. دلوقتي هنتكلم عن الاتش مع الBR ده يا سيدي اسمه اسيمتريك رياجنت. اسمه اسيمتريك ايه؟ رياجنت. لما نمسك الاسيمتريك رياجنت هنلاقي حالتين. خد بالك معايا، بص بقى اللي انا هشرحه دلوقتي ده يخص الاسيمتريك رياجنت بس. لما يكون يمينه غير شماله، اللي انا هشرحه ده يخص الاسيمتريك رياجنت بس لما يكون يمينه غير شماله. لو انا بضيف اسيمتريك رياجنت لسيمتريك الكين، يعني الالكين الدبل بوند، بص هرسم لك 2 سيمتريك الكين اهو، CH3 CH دبل بوند CH سنجل CH3. مين ده؟ بيوتين. سيمتريك اهو، شرط انها تكون 2 بيوتين، يعني الدبل بوند ما بين ال 2 و 3. بص بقى الايثين CH2 دبل بوند CH2. شايفها؟ ده ايه؟ ده ايثين. حلو قوي. ده ماله؟ ده سيمتريك الكين. ده يا باشا بريء جدا، مؤدب جدا، عسل جدا، ما بيعمليش مشاكل مع الاسيمتريك مع الاسيمتريك رياجنت. يبقى انا لو عندي سيمتريك مع اسيمتريك، سي مع السي، خلاص كده مين اللي يحكم؟ السي عادي. خلاص كده تاني، لو عندي سيمتريك مع اسيمتريك اتس اوكي، ما عنديش مشاكل. ليه بقى؟ اهي CH2 دبل بوند CH2 بلس اتش مع BR. ايه اللي هيحصل؟ هنكسر الدبل بوند، بوند يمين وبوند ايه؟ بوند شمال، فيبقى معايا CH2. ليه كده؟ ليه الخيانة؟ ليه؟ CH2 زي ما هي، CH2 زي ما هي، معانا الباي بوند اتكسرت، بوند يمين وبوند ايه؟ شمال. شاطر. يمينه زي شماله، فانا مش فارق معايا حاجه. واحده هتاخد اتش والتانيه هتاخد BR، فتبقى عامله كده CH3 CH2 BR اللي هي ايه؟ اللي هي RX الكايل هالايد ايثايل بروميد برومو ايثان. اديشن ولا مش اديشن ده يا جدعان؟ اديشن. يبقى كان عندي دبل بوند ان بقت ايه؟ ان. يبقى انا كده عملت له اديشن رياكشن، بس السي مع السي ما فرقوش معايا حاجه. لو اسيمتريك، بص بقى، لو السي قابل السي هيقصوا بعض بقى. بص لو السي قابل السي هيقصوا بعض. لو اسيمتريك رياجنت قابل اسيمتريك الكين. كمان مره، لو اسيمتريك رياجنت قابل اسيمتريك الكين. اديني كده يا مستر امثله على الاسيمتريك الكين. فهتلاقي ناس بتذاكر يقول لك الاود والايفن. ماشي، انا معاك. تعال نشوف اود نمبر. CH3CH دبل بوند CH2. مين ده؟ ده بروبين 1. صح، بس ما تفزلكش عليا عشان هو ما فيش 2 بروبين.
ما هو الدبل بوند هنا نمبر 1، لو راحت الناحيه الثانيه هعد من الناحيه الثانيه، واخد بالك انت؟ ايوه تضحك انت. 1 بروبين، واخد بالك؟ طيب تعرف بقى ان البيوتين في منه حلقه اسيمتريك؟ بص كده، CH3 C دبل بوند CH2. لو انا خليت الدبل بوند ادي اتشايه، فيبقى هنا وادي اتشايه، لا دي كده هتبقى H2. لو انا خليته 1 بيوتين، one بيوتين 1 2 3 4 ميث بروبيوت 1 بيوتين، هتلاحظ ان الدبل بوند بين 2 كربون اتوم. وركز بقى معايا الله يبارك لك، ام بينك دي غنيه، بينك اللون البينك بتاع الجماعه بتوع ايجيبت، ام اتش دي فقيره يا عيني، اصفراوي كده، واخد بالك انت؟ فهتلاقي عندك اتوم غنيه واتوم فقيره. هنا بقى يا معلم طلع عالم اسمه ماركونيكوف. ماركونيكوف متخصص اللعب مع الحالة دي. ماركونيكوف رول بيقول ايه؟ ماركونيكوف بيقول الغني يزداد غنى والفقير يزداد فقرا. كمان مرة، الغني يزداد غنى والفقير يزداد فقرا. ماركونيكوف رول، الغني يزداد غنى والفقير يزداد فقرا. مالها بقى يا سيدي الغني يزداد غنى والفقير يزداد فقرا؟ اقول لك انا، تعال لنا بقى هنا كده الله يبارك لك عشان نتعمق فيكي. الغني يزداد غنى والفقير يزداد فقرا. CH3 CH دبل بوند CH2، لو زودنا لها H مع BR، ادي الفقير اهي. بيقول on adding asymmetric reagent to an asymmetric alkene the positive part of the reagent. مش الرياجنت ده عنده part positive و part negative؟ ما هو polar، ما هو مختلف. asymmetric يعني different، مادام different ففي معلومه من تانية سنه وبتقول لك different atoms تبقى polar، different non-metal تبقى polar covalent. بص يا سيدي، الاتوم الغنيه بالاتش هتاخد الاتش، والاتوم الفقيره بالاتش مش هتاخد اتش. يعني ايه؟ هتبقى سي اتش 2 سي اتش سنجل سي اتش 3. ركز اللي هيحصل معانا باللون البينك الاتوم الغنيه، ومعانا باللون الاصفر الاتوم الفقيره. اتكسرت الدبل بوند، الباي اتكسرت، بوند يمين وبوند ايه شمال، واحده عندها 2 اتش وواحده عندها اتش واحده. اللي عندها 2 اتش هتاخد اتش كمان، واللي عندها اتش واحده هتاخد بي ار. فالكومباوند ده مستحيل يطلع 1 برومو، مستحيل يطلع 1 برومو. امال هيطلع ايه؟ هيطلع 2 برومو، يعني على كربون اتوم نمبر 2، مش على كربون اتوم نمبر كام؟ 1. وبدل ما هي اسمها بروبين هيبقى اسمها ايه؟ الله عليك الله عليك، ايوه كده، تمر فيك التعليم. المال الحلق لا اهو، تعبيه وشقايه اهو، هو ده، الله ينور عليك. فتكون 2 برومو بروبان. يبقى في حاله ادنج اسيمتريك رياجنت وانا اسيمتريك الكين، الاسي بيقسي الايه؟ الاسي، واخد بالك انت؟ لو الاثنين اسيمتريك بيقسوا بعض. كمان مره، لو الاثنين اسيمتريك بيقسوا ايه؟ بيقسوا بعض. هو ده اللي حصل لو ده اسي وده اسي. اخر حاجه من الاديشن هي اديشن polymerization. طبعا مطلوب منك حفظ الايه؟ اليوزز بتاعه البوليمرز، ده موضوع ما نقدرش نتكلم فيه. يعني ايه فينايل كلورايد؟ فينايل يا جماعه يعني لما الكربون اتوم
تبقى ماسكه دبل بوند وماسكه برانش. الفينايل لما الكربون اتوم تبقى ماسكه دبل بوند وماسكه برانش. خد بالك من اللقطه دي بس عشان الناس اللي عندها مشكله في فينايل. بص يا سيدي، لو انا معايا CH2 دبل بوند CHCl مرسمش، ده مولكيول، ما بحلش السؤال بالمولكيول بشكله ده. لو قال لي write the polymer منه، طب انا عايز اقول لك بس حاجه، لو يونت واحده اسمها مونومر. اسمها ايه؟ مونومر. لما يجيب لي مولكيول زي ده، ويقول لي اعمل لي منه بوليمر، لازم تفهم ان هي لو يونت واحده، يعني لو انا بتكلم على 1 يونت يبقى مونومر، وده لازم احضره الاول. لو بتكلم على 2 يونتس يبقى دايمر، ولو بتكون على 3 يونتس يبقى ترايمر. اكتر من كده هو بوليمر. ادي برضو من الحاجات عشان خاطر تبقى مستعد للسؤال زي ده. لما يجي لي شكل زي ده ويقول لي رايت ذا بوليمر منه، اعمل لي منه بوليمر. ترايمر مثلا يعني كرره 3 مرات، دايمر كرره مرتين. الشكل ده هيصعب عليا الحل. انا هعمل ايه؟ انا اخلي الدبل بوند هي الاساس. يعني ايه اخلي الدبل بوند هي الاساس؟ بص كده، ادي سي دبل بوند سي، شايفهم؟ هطلع الاتش 2 ادي اتش وادي اتش، والاتش سي ال ادي اتش وادي سي ال. لو جه قال لي اعمل لي من ده، سواء بقى بوليمر او دايمر او ترايمر، واخد بالك انت، هو قال لي اعمل لي من ده واحده. امين امين. تعالى بقى، اول حاجه اعملها ان انا احط البيز سي دبل بوند سي. خد بالك من اللقطه دي، اتش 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 سي ال. شايف انا رفعتهم ازاي؟ تمام. انا كده بجنب نفسي مشكله ان هو يبقى عايز ايه. خلاص كده انا كده بجنب نفسي مشكله ان هو يكون عايز البوليمر وهيخدعني. الاول هحضره مونومر. هحضره مونومر ازاي؟ هكسر الدبل بوند دي، بوند يمين وبوند ايه وبوند شمال. فاعمل كده سي سنجل سي اتش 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 سي ال. خد بالك انت. طيب واعمل ايه بعد كده؟ ابدا اكرره. هكرره لك عشان ما تتلخبطش. بص عامل ازاي، سي سي اتش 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 سي ال، والتانية سي اتش سي اتش اتش سي ال. بص خد بالك بقى، واحده اتش واحده ايه سي ال. فمش هتلاقي 2 سي ال، بص مش هتلاقي 2 سي ال جايين ورا بعض. اتش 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 سي ال. شايف الشكل عامل ازاي؟ فانت هتخلي الدبل بوند هي الاساس. كمان مره تخلي الدبل بوند هي الايه الاساس. ناخد واحد كمان، ها، سي اتش 3 دبل بوند، ده بروبين، هعمل لك منه بولي بروبلين. خلاص كده، اللي هي مواسير البولي بروبلين، هارد ريجيت في الكاربتس والكيسز والكانز، بولي بروبلين. خلاص كده بلاش مواسير عشان انتوا عندكم في المنهج مش مواسير، يعني احنا في التجاره والصناعه بتتباع، هم عارفين، الناس عارفه. سي اتش 3 سي اتش دبل بوند سي اتش 2، ده المولكيول. المنظر ده جنب بعضه كده صدقني صعب عليك. اسمع طريقتي جاهز تعجبك، ركز معايا في اللي بقوله لك ده، هتحل معاك حاجه كتير. ليه؟ ازاي؟ سي دبل بوند سي ادي اتش 2 ادي اتش، وتحت شايف السي اتش 3 دي انزلها تحت سي اتش 3. كده انا خليت الدبل بوند هي الاساس، وهفك الاتش 2 دي كمان هخليها واحده اتش فوق واحده اتش ايه تحت. واعمل ايه بعد كده؟ افتح المونومر، اكسر الدبل بوند، بوند يمين وبوند ايه شمال. خلاص هتبقى سي سنجل سي ادي اتش وادي اتش ادي اتش وادي سي اتش 3، واكررها سي سنجل سي ادي اتش وادي اتش ادي سي اتش 3 وادي اتش، تاني سي سنجل سي ادي اتش وادي اتش ادي سي اتش 3 وادي اتش، وادي بوند يمين وبوند ايه شمال. بقى ده شكلها. بكده هتقدر تغلب اي حالة ايه بوليمر. شكرا ليكم على متابعتكم. ده كان ريكاب على الالكين.